شوفوا ما شاء الله، هذيما رماناتنا اللي وريتهم لكم من اول ما كانوا وردة، وبعد ولاو حبة صغيرة. ما شاء الله توا كبرت الرمانة وطرحت وعملت لنا أبن رمان. توا باش نعملو بيه أبن مسفوف تونسي زمني. هذه رمانتنا فصصناها، شوفوا ما شاء الله. راهو انا عندي زوز رمانات، واحدة تعطي حبيبات حمراء وتكون حلوة، وواحدة تعطي حبيبات تبدا وزعت زادة كيف كيف تكون حلوة، كل واحدة من نوع. اول حاجة فورنا الكسكسي متاعنا. انا عندي كسكسي ديالي مفور، معناها كيف نفورو نزيدو تفويره واحدة. هذا الكسكسي متاعنا مازال كي هبطو سخون، باش نحط له الزبدة الحيوانية. بعد ما كملنا ذوبنا الزبدة مع الكسكسي، باش نحط له مغرفه سكر. راهو السكر اختياري، نتوما تنجموا تضيفوا السكر تنجموا ما تضيفوش، كيما تحبوا نتوما. نخلطوه نحطوا الرمان، الدقلة، والزبيب، وهنا المسفوف نتاعنا حضر. انا زينته بالطريقة هذيا باش نزيدو كعبات زوزه، وانتم بالطبيعة حسب اختياراتكم تنجموا تزيدوا فاكهة مهروشه، كلها اضافات تزيد تعزز القيمة الغذائية للمسفوف نتاعنا. سينو تخليوه عادي هكا كما كانوا يعملوا فيه جداتنا واماتنا. جربوه وخليوا لي رايكم في التعاليق، وانا متاكدة ما كمش باش تندموا. وشهيه طيبة، وما تنساوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يصلكم كل جديد.